السلام عليكم إخواني أخواتي. إن شاء الله اليوم غادي نشوفوا درس جديد من دروس الفوتوشوب، وهذا الدرس سنقوم بعدة تطبيقات التي تتعلق بواحد الفلتر اللي هو الفلتر بوين دو فويت. الوغ هاد الفلتر بوين دو فويت باش يمكن لينا نفهموه غادي نقوموا بواحد المجموعة ديال التطبيقات اللي تستعمل فيها هاد لو فلتر بوين دو فويت، واللي تسهل علينا بزاف ديال المسائل اللي عندها علاقة بهاد لو فلتر وبلي طرافو ديالنا. دونك باغ اكزومبل عندنا لو كا سويفون. هنايا عندي هاد لي فينيتر، نورمالمون ليماج تعطات ليا بحال هاد الشكل هكذا، و لو كليون طلب منا باش نديرو لابليكاسيون ديال هاد لا فينيتر بحال هادي في هاد لوندغوا وفي هاد لوندغوا هذا. داكوغ، دونك لو موديل ها هو ديجا بريباري. نورمالمون باش بوغ ريكوبيي اون بارتي من هاد لا فينيتر لهنايا، نورمالمون اللي تستعمل دابيتود سي لوتي طومبون. دونك تنجيو لهنايا ندير دوبل كليك بور ديفيريو لو كارت ديالي و نكبر في لو ديامتر ديالي وندير الت بور ريكوبي اون بارتي من هاد لا فينيتر، ونجي لهنايا ونطراسيها هكذا. مي تلاحظوا بان لا بيرسبكتيف ني با ريسبكتي باسكو لو مور غادي عندي في هاد لو كوتي وخارج من هاد لو كوتي عاوتاني غادي مع هاد لو كوتي هذا. داكوغ، دونك اون فا انولي سا كونترول زد. دونك بور بريباري لو فلتر بوين دو فويت اللي هو هذا filtre point de fuite, le raccourci dialogue c'est CTRL ALT V, هذا هو le raccourci dialogue. d'accord. وهذا le filtre point de fuite ما تيكون applicable غير في le mode RVB، بحيث ان لدينا le mode CMGN. voilà, pour vous montrer ça, le filtre point de fuite تيكون désactivé. d'accord. Donc pour appliquer le filtre point de fuite, il faut que l'image soit en mode RVB. D'accord. Deuxièmement, pour appliquer le filtre point de fuite, il faut préparer un nouveau calque. Ok. On met le nouveau calque où il يدير فيه le travail ديال هاد les fenêtres هادو اللي نديرو في هاد le coin هذا. Donc بحال اللي قلنا il faut respecter la perspective. Donc هاد le mur غادي هكذا، وهاد لو ميغ خارج من هاد الجهه، وهاد لو ميغ غادي في هاد الكوتي هذا. اوكي. دونك هنايا نمشيو درنا نوفو كالك، نديرو فيلتر بوين دو فويت. فوالا، وعندي هنايا تعطيني اوتوماتيكمون لا كرياسيون ديال لو بلون اللي غادي ندير فيه لو طرافاي ديالي. دونك هنايا تنحاول نتبع لو موديل ديالي بحال هاد الشكل هكذا، نمشي مع هاد لو بور ديال هاد لا بارتي، وهنايا كذلك، وهنا كذلك. فوالا، لاحظتوا عطاني لا كولور ديالها اون بلو، c'est-à-dire je suis sur la bonne perspective. alors si par exemple غادي نحاول نديفورمي هكذا نشوفوا لي ديفيرون تيب دو كولور. فوالا، هنايا تتسمى je suis en mauvaise perspective, mais c'est la couleur jaune, mauvaise perspective. là كانت par exemple la couleur rouge بحال هكذا، بحال هادي، هنايا très mauvaise perspective. d'accord. donc la bonne perspective c'est خاصها تعطيني la couleur bleue بحال هاد الشكل هكا. d'accord. وهنايا غادي نبرك على كونترول باش نعاود نشونجي لو سونس ديال لا غري ديالي. هي كاينه لا غري مع لوميغ مع لوميغ، عاوتاني كونترول باش نشونجي لو سونس ديال لا غري ديالي كي فا سويفغ لي ميغ ديالي بحال هاد الشكل هكا. داكوغ. دونك نجي لهنايا ناخد لوتي طومبون، نجي لهنايا ندير الت اي جو كليك. داكوغ. دونك هنايا لو ديامتر هو راه لو ديامتر سولون يمكن ليا نشونجيه، وهنايا لا كوريكسيون غنخليها désactiver pour voir la différence. Donc نجي لهنايا
لاحظوا معايا أنا خديت هادي ونجي لهنا لاحظوا معايا بأن هاد لا فينيتر غير تورن سولون لا غري ديالي دونك نجي هكذا اوتوماتيكمون ونكليكي ونبقى ندور بحال هاد الشكل هكذا حتى ناخد لا فينيتر ديالي كاملة بحال الشكل هكذا داكوغ مي شنو تلاحظوا بأن هاد لا بارتي إلي فونسي شوية وهنا لا كولور عطاتني هاد البيوض هنا فونسي وهنا مبيضة دونك شنو خصني ندير خاصني لا كوريكسيون تكون اكتيفي باش يمكن ليا لي كولور تكون كيف هنايا لا كولور فونسي حتى هي تاخد لا كولور فونسي بحالها دونك كونترول زد نمشي لهنايا جو في اكتيفي لا كوريكسيون نعاود ندير الت جو كوبي اون بارتي دو لا فينيتر ونمشي بها بحال هالشكل هكذا وهنايا نحاول ناخد لا فينيتر ديالي كامله عاوتاني لا ميم شوز عاوتاني الت جو كليك لاحظوا معايا نمشي مع لا فينيتر هكذا عاوتاني لوطر كوتي هانت لاحظتو كومون il tourne avec la grille ديالي بحال هالشكل هكا فوالا et je valide داكوغ دونك هنايا لاحظتو بان درتهم بوحدهم فواحد لو كالك باش كومسا يبقاو معزولين في لو كالك ديالهم لا بغيت نديبلاسيهم اوكي دونك هذا لو بروميير كا ان دوزيام كا سويفون on va fermer ça sans enregistrer نديرو فيشي اوفرير دونك دابا حاليا درنا لو موديل ديال هاد لو شاتو غادي نمشيو ناخدو باغ اكزومبل ايموبل فوالا نسيليكسيون هادو بجوج اوفرير فوالا دونك دابا لو كليون عنده هاد ليموبل ديالو وعنده هاد لو طابلو وطلب منا باش بغا يشوف لو طرافاي كيفاش غادي يتم طلب منا باش هاد لو طابلو يدار في هاد لي مور بحال هكذا بحال هاد الشكل هكذا اوكي دونك حنا شنو غادي نديرو لانفوغرافيست يكون مختار انه يدير لا بون بيرسبكتيف بحال هكذا غادي ناخدو لوتي دو سيليكسيون اون فا زومي ناخدو لوتي دو سيليكسيون اون فا سيليكسيوني بارتي من هاد ليماج وبها غادي نخدمو فوالا alors CTRL C copier CTRL D pour désélectionner وغنديرو قلنا nouveau calque le raccourci ديال لي filtres point de fuite CTRL ALT V filtre point de fuite d'accord donc هنايا toujours la création de le plan de travail je clique comme ça وتنحاول نتبع ديك لا بوردور ديال هذاك لو مور ديالي لاحظتيو معايا تعطيها ليا انا لا غي الا جاتني صغيره يمكن ليا نزيد في لاطاي ديالها داكوغ اي غادي نمشيو نكوليو ديك ليماج كونترول في او عطاني ليماج ندير ليها كونترول تي ونجليسيها كوم سا ولاحظوا معايا هنايا ملي نبغي نجليسيها il va prendre la perspective ديال هذاك لو مور شوف فوالا دونك بلا ما نحتاج ندير لها لا ديفورماسيون ديال البيرسبكتيف بحال الشكل هكا et je valide avec OK فوالا دونك حنا درناها بوحديها في ان كالك ابار فوالا هي هادي باش حتى بغيت ندير شي شونجمون يمكن لي نديرو الوغ هنايا باغ اكزومبل تطلب مني باش نحيد ليها هاد لو بلون اللي عندي هنايا يمكن لي نمشي ندير ليها لو مود اوبسكورسير فوالا انا حيدنا ليها لو بلون دون مانيير رابيد اي فاسيل داكوغ بقات ليا هنايا اون طاش اللي كاينه في هاد ليماج بغيت نحيدها من هنايا سي افيك لا غوم داكوغ نجي لهنايا نقوميها فوالا فاسيلمون اوكي وهنا درت لا بون بيرسبكتيف ديالي sur le mur ديال هذيك l'immeuble avec le filtre point de fuite d'accord donc voilà c'est le deuxième cas on ferme ندوزو على لي كا ديالنا كاملين دونك غادي تسمحوا لي غيكون شويه ليكزامبل دو براتيك شويه طويل مي غادي نحاولوا
باش نديرو شويه ما تكونش طويل بزاف لان عندي كاين بليزيور اكزامبل باش ابليكي باش نفهمو هاد لو فيلتر بوين دو فويت اوفرير. دونك درنا لي موبل غنمشيو ناخدو باغ اكزومبل هنايا ريستورون بيتزا. فوالا دونك حنا غادي تنكملوهم كاملين. دونك درنا شاتو immeuble ou pizza. D'accord, on فتحوا هاد لي 3 images ديالنا. دونك ليماج هي هادي اللي غنديرو وهنايا لو طرافاي غنطبقوه على هاد لابارتي هادي وليماج غنجيبوها من هاد لو بلا هذا. داكوغ الوغ كومون فيغ غنجيو لهنايا. اولا on va préparer nouveau calque. وندخل في بوين دو فيت كنترول الت في وهنايا غادي نمشي نطراسي لو بلان ديالي. جو في زومي par exemple comme ça. داكوغ وهنايا غادي نمشي ناخد لا كولور هادي ونمشي نبريباري لا كولور روج. par exemple هاد لا كولور روج بحال هكذا. فوالا جو فاليد وهنايا لاحظتوا معايا عطاني لا كولور روج مي خاصني هذيك لا كولور روج ديالي هنايا من بغيت نديرها ما نخرجش بهاد لو سين بلس على لو كادر بلو ونبدا نحاول. لاحظوا معايا فوالا انا نحاول ندوز لا كولوراسيون ديالي وما نخرجش على لو كادر بلو كوم صا باش لا كولور تتبقى ليا في قلب هذاك لو كادر بلو. فوالا اي جو فاليد افيك اوكي. داكوغ بحال هاد الشكل هكا. البيتزا ديالنا غنمشي نجيبها غناخد لوتي دو سيليكسيون رابيد. فوالا لاحظتوا سيليكسيون رابيد هنايا اوتي دو سيليكسيون رابيد. فوالا نحيدو هاد لا سيليكسيون كونترول تي نزيد شويه في لاطاي. فوالا دونك نحاول دونك هنايا نحاول دونك هنا دخلت لي لا سيليكسيون تنبرك على الت بور سوستري هذيك لا سيليكسيون كي ديباسي. فوالا الت فوالا ونشوف هنايا نحيد يدي من الت هنا كذلك. فوالا اوكي ونكوبيها ندير كونترول سي. ها هي كوبيتها عندي ونرجع لو موديل ديالي وندير نوفو كالك هنايا وندير كونترول في. فوالا دونك هنايا هنا كوليناها كونترول زد. دونك نديرو لها كونترول تي نصغروها شويه. فوالا ونعاود نكوبيها. فوالا انا اكتيفيت لا سيليكسيون ديالها درت كونترول وكليكيت في لا فينيت باش ناكتيفي لا سيليكسيون ديالها وندير كوبيي كونترول سي. داكوغ كونترول دي بور ديسيليكسيوني نحيد هاد لوي وندير نوفو كالك وندخلو بوين دو فويت كونترول الت في. فوالا وندير كونترول في اي كونترول تي ونصغرها بشيفت. بطبيعة الحال نجيبها وهنا فوالا اي جو فاليد. الوغ باش شويه نحاول نعطيها شويه ديال لوفر بورتي باش تبان شويه ليماج اون فورما 3 دي. هنايا غندير دوبل كليك هنايا باش يدخلني لي ستيل دو كالك
ولومبر بورتي نحاول نعطيها في لاطاي فوالا نديرو 5 et 5 voilà l'angle نحاول نشونجي l'angle de l'autre côté voilà et je valide voilà donc حنا تنشوفو دابا جميع اشكال لي فيلتر بوين دو فويت اللي تنحتاجو داكوغ دونك انا نعاود نسدو هادي بلا ما نسجلو غنمشيو نديرو فيشي اوفرير نشوفو خدينا هادو ناخدو فاصاد فوالا دونك بالنسبه للفاصاد عندنا هنايا فوالا عطاني هاد الشكل هذا هو هنايا ديجا مصيب وهنا ما مصيبش دونك كومون بريباري سا غنمشيو نديرو هنايا نوفو كالك كونترول الت في وهنايا توجور اون بريبار لو بلون تنحاولو نمشيو مع لا بوردور ديال هنايا لي موبل ديالنا باغ اكزومبل داكوغ وناخد هنايا قبيله خدمنا بلوتي طومبون خدمنا بالبانسو دابا ناخدو لوتي دو سيليكسيون نجي لهنايا نسيليكسيوني هادي بحال هكذا وهنايا الكوريكسيون تكون اكتيفي لان هنايا كلير هنا فونسي وهنا كلير دونك باش تكون كوريسبوندونس كولور نديرو اكتيفي هادي لا كوريكسيون وندير الت وندوبليكي هادي افيك شيفت وانا بارك على الت و شيفت فوالا عاوتاني لا ميم شوز هنايا الت اي شيفت فوالا بحال الشكل هكذا يجو فاليد الوغ لاحظتيو بان تيمكن ليا نصلح واحد لي موبل بواحد الشكل معين ها كيفاش كان وحنا كوريجيناه بحال الشكل هكذا باش كوم سا لو كليون يشوف لو طرافاي اللي يدار في لا رياليتي ديالو داكوغ دونك هنايا فوالا درنا هاد الشكل ديال الفاصاد بحال الشكل هكذا غنديرو فيشي اوفرير نشوفو عاوتاني هنايا ان اوتر موديل on va prendre le garage voilà voilà ها هو دونك لو garage ديالنا هو هذا مي بغينا نديرو فيه لي بلاك دانتردي بحال الشكل هكذا داكوغ الوغ هنايا هما محطوطين عندنا في هذا الموديل ديالي هكذا داكوغ الوغ premièrement on va sélectionner هاد لو بانو غنديفولوي هنا لو كالك ديالي رابيدمون ناخد لوتي دو سيليكسيون إليبس ونطراسي لا سيليكسيون ديالي بحال الشكل هكذا espace pour déplacer ma sélection voilà هنايا نحاول نضبط لا سيليكسيون ديالي ملي تنبرك على لا بار ديسباس بور ديبلاسي لا سيليكسيون ديالي ونعاود نكبر شويه فوالا ونكوبيها كونترول سي اي كونترول دي داكوغ نمشي لهنايا وهنايا غندير نوفو كالك توجور il faut préparer نوفو كالك باش فيه غيحط ليا لو طرافاي ديال لو فيلتر بوين دو فويت داكوغ دونك غندخلو البوين دو فويت كونترول الت في ونطراسي لو بلون ديالي وغنديرو بلون واحد من هاد لابارتي حتى لهاد لابارتي نحاول اجوستيها باش نمشي معها لي بون المهم ليسونسيال انه يعطيني لا كولور بلو او عطاني لا كولور جون صافي دير بان جي با بيان اجوستي هاد لابارتي فوالا سي بون دابا نشوف حتى هادي لا ميم شوز هنايا فوالا اوكي دونك دابا غنمشيو نكولي هاديك لو بانو كونترول في كونترول تي pour faire la transformation ديالو ونصغر له لاطي وانا
نكليك على شيفت فوالا ونحاول نجليسي ليماج ديالي بحال شكل هكذا نصغرها شويه عاوتاني توجور افيك شيفت نجيب ليماج هكذا الوغ لاحظتوا بان ملي تنقولوا لا بيرسبكتيف صادير واحد التباعد يعني هاد لو بانو يبقى غادي وتيصغر وانا تنبعدو هنا في الاخر دونك غنجيب هاد لو بانو هنايا وندير الت ندوبليكي ونزيد شيفت وتلاحظوا معايا بان كل ما بعدت كل ما لو بانو ديالي غادي وتيصغر الت فوالا عاوتاني لا ميم شوز هنايا الت داكور هنايا عاوتاني الت اي الت وشيفت باش شيفت علاش باش يمشي اليني معاهم فوالا اي جو فاليد الوغ هنا ملي تنزوميو شويه تلقاو ليماج ما تتبانش غير سور هذاك لو ريدو اللي عندنا تما الوغ هنايا في هاد الحاله خصني نابليكي عليها واحد لو مود اللي تيجي مناسب ويبين لي لا كولور هنايا يعني تتماشى مع لو موديل ديالي دونك هنايا غنمشيو نكليكيو على لو مود برودوي كاين لوميير تاميزي تتبان بحال هاد الشكل هكذا مي لا كولور تتعطي ليا شويه باهته بزاف ولكن لا درت لو مود تاع انكروستاسيون حتى هي صافا هنا فوالا تتبان لي لا بانتور صوتاو تيبانو هاد لي بوند ديال هاد لو ريدو هذا نشوفو لو مود برودوي تتبان لا كولور شويه فونسي الوغ تيمكن لي نهبط ليها شويه لوباسيتي ديالها فوالا بحال هالشكل هكذا وتتبان يعني ليماج ديالي بشكل غيال في هادوك لي بانو ها هي غادا في لي موديل ديالي كاملين بلو ميم مود برودوي سي بور سيت ريزون خصني نديرها لو طرافاي ديالي نديرو في ان كالك ابار داكوغ اوكي فوالا هاد لو كا سويفون تا هو سي لو سانكيام كا غنسدو هادو بلا ما نسجلوهم نو fichier ouvrir عندنا درنا فاصاد نديرو هذا ديال لا فواتور باغ اكزومبل الوغ غنمشيو ناخدو هاد لا فواتور هادي باغ اكزومبل وبغيت نحط فيها ان لوغو هنايا داكوغ ولا واحد لو تكست باغ اكزومبل سبور غنمشي ندير نكتب هنا لو مو سبور اوكي غنجي لهنايا نكتب لو تكست هنا ناخد لا طاي شويه هنايا ليماج كبيره دونك هنايا نحاولوا نشوفوا بعدا لا طاي ديال ليماج ديالنا نمشيو نشوفوا ايماج طاي دو ليماج فوالا نشوفها لا طاي اصلا هي صغيره ناخذ لوتي تكست ونصغرو شويه لو تكست 24 ونكتبو سبور باغ اكزومبل اوكي لو مو سبور بغيت نديرو في هاد لابارتي هادي ونخليه في هاد لا كولور بلونش غنسيليكسيوني لو تكست ديالي كونترول جو كليك ها هو جي سيليكسيوني لو تكست نكوبيه كونترول سي اي كونترول دي ونحيدو لوي من هادي ونديرو نوفو كالك وندخل بوين دو فويت كونترول الت في داكوغ وهنايا ملي دخلت للفيلتر بوين دو فويت غنطراسي لو بلون ديالي نحاول نتبع لا بيرسبكتيف ديال لا فواتور ديالنا فوالا دونك كيف قلنا تنحاول ناجوستيها على حسب لا بارتي ديال لا فواتور ديالي تكون يعني غادا هاد لا غري وتكون بلا كولور بلو داكوغ
وغندير كونترول في نكولي لو تكست ها هو كونترول تي ونصغرو ونجليسي لو تكست ديالي على الانتيور ديال هاد لا فواتور هكذا. فوالا لاحظتيو وهنايا لو تكست ديالي جاني اي جو فاليد. لاحظتيو بان لو تكست يسوي لا بيرسبكتيف ديالي. سي باغ اكزومبل هنايا بغيت نحط واحد لو لوغو معين في هاد لابارتي هادي كومون فيغ؟ غنمشيو لهنايا غنديرو باغ اكزومبل نوفو كالك وناخد واحد لا فورم ليبر. لي فورم باغ اكزومبل لي فورم ليبر نمشيو ناخدو الوغ هنايا ناخدو هادي لومبرانت دو شا. اوكي ها هي غنطراسيها هكذا افيك شيفت كونترول entrée pour activer la sélection ديالها وندير لا couleur blanche هنايا alt supprimer et contrôle C pour copier هاد la forme هادي contrôle C هاهي contrôle C وندير contrôle alt Z j'annule دونك هذيك لا فورم جي لي كوبي ما عندي ما بقى عندي ما ندير بها. دونك غنحاول انا نكوبيها باش نديرها في هاد لابارتي هادي. الوغ غندير كونترول الت في باش ندخل في الفيلتر بوين دو فويت ونطراسي ناخد لوتي بلون ونطراسي لو بلون دو طرافاي ديالي بحال هكا هكذا ان دوزيام بلون في لو ميم فيشي. فوالا بحال هكا هكذا اجوستي يمكن لي نزيد اجوستي شويه. فوالا بحال هكا هكذا وغندير كونترول في كونترول تي ونصغرها بشيفت انا برك على شيفت ونجليسي هاد ليماج ديالي. لاحظوا معايا ملي نجيبها لهنا ها هي فوالا لاحظتيو دونك مشات اون بيرسبكتيف مع هاد لابارتي ديال لا فواتور بحال هكا. فوالا دونك حنايا تنحاولوا باغ اكزومبل عندي لابياج ديال فواتور يمكن ليا نديرها بهاد لي فيلتر بوين دو فويت نحط لو تكست لادريس لي تيليفون ونحط لو لوغو في لوندروا اللي بغيت نحطو انايا. مي ليسونسيال هو ان il faut tracer لو بلون اللي غنحط عليه ديك ليماج ديالي ولا ديك اللوغو ديالي. اوكي دونك استعملنا هاد الموديل دو فواتور غنعاود ندير فيشي اوفرير ناخدو هاد لا فواتور هادي باغ اكزومبل. دونك هادي حتى هي بغيت نحط واحد لو لوغو ديالي هنايا باغ اكزومبل نمشيو ناخدو هنايا اون فورم هادي باغ اكزومبل ديال لو فو يعني فواتور دو سبور باغ اكزومبل. غادي نمشي ندير نوفو كالك ونطراسي لا فورم ديالي بحال هكذا. داكوغ كونترول اونتري بور اكتيفي لا سيليكسيون ديالها وندير الت سوبريمي. انا بغيت نعمرها بلا كولور روج غنمشي هنايا جو في شوازير اون كولور روج فوالا وندير الت سوبريمي كونترول دي. الوغ انايا جو في اكتيفي لا سيليكسيون ديالها كونترول كونترول سي كوبيي اي كونترول دي ونحيدو هنايا لوي ونخليها نحتفظ بها عندي هنايا وندير نوفو كالك. الوغ كونترول الت في ونطراسي لو بلون بحال هكذا. فوالا مازال اجوستي انا هنايا نحاولو فوالا بحال هكذا وندير كونترول في اي كونترول تي ونصغر هادي بحال هكذا نحاول ندير لا روتاسيون ديالها وشيفت فوالا ونجليسيها هنايا في هاد لونطروا هكذا. يمكن لي ندورها في لوطر سونس فوالا. دونك سي ليفي دو فيتاس فواتور دو سبور ابيها
بحال هادشكل هكذا لابغيت. داكوغ اي جو فاليد افيك اوكي. وهنايا تيمكن لي نزيد ليها لو مود برودوي ou bien lumière tamisée. Donc هنايا ما عطاتنيش مزيان. نشوف لو مود برودوي. جيت فونسي لو مود انكروستاسيون. فوالا حتى هذا تعطي بحال هادشكل هكذا. هاد لا فواتور باغ اكزومبل اللي درنا قبيله تيمكن ليا باغ اكزومبل بغيت ندير ليها دي شونجمون دو كولور. دي شونجمون دو كولور تيمكن ليا نديرهم افيك هنايا اون بلوس ديال لو فيلتر بوين دو فويت. دونك تيمكن ليا نشونجي لا كولور دون مانيير ديفينيتيف على كلها على لا طاي لا فورم كامله. غندير تانتي ساتوراسيون وهنا في لا بار ديال لا تانت تيمكن ليا نشونجي ليها لا تانت سيلون لو بيزوان. فوالا نحتفظوا بهاد لا كولور ديالنا بحال هادشكل هكذا. فوالا داكوغ حنا وجدنا لو تكست مي من بعد تطلب منا باش نشونجيو لا كولور ديال لا فواتور تيمكن لينا نشونجيها بحال هادشكل هكذا. دونك اون utilise le mode teinte et saturation. OK, voilà. Donc ندوزو. Donc je vais pas enregistrer. هنايا نديرو fichier ouvrir. ناخدو l'autocad. l'autocad هنايا ouvrir. Alors هنايا par exemple هاد لو لوغو ديال لا سوسيتي اللي هو هذا بغاو يديروه في هاد لوندغوا هذا ماشي مشكل. غنجيو لهنايا غنسيليكسيوني هذا بحال هكذا. الوغ كونترول سي كوبيي. داكوغ كونترول دي ونمشي ندير نوفو كالك. الوغ هنايا ندير كونترول الت في ونطراسي لو بلون. دونك عندنا ديجا لو لوغو ديالنا. فوالا لا غري ديالي الا جات صغيره يمكن لي نكبرها شويه. اوكي وندير كونترول في. فوالا كونترول تي. فوالا ونجيب فوالا ها هو لاحظتو ونصغرو شويه مازال. فوالا نجيبها في لوندروا اي جو فاليد. الوغ لاحظتو قبيله كنا حيدنا لو بلون لو بقيتو عاقلين. دونك باش حيدنا لو بلون مشينا لو مود اوبسكورسير. فوالا يحط ليا لو تكست ديالي. هنا تطلب منا باش نكتبو لو مو توريزم. بغينا باش نديرو لو مو توريزم غنمشيو ناخدو لوتي تكست ونكتبو توريزم. نزيدو في لا طاي. فوالا دونك نكتبوها ماجيسكول tourisme par exemple. Voilà. لاحظتيو هنايا ما شاداش لا بون بيرسبكتيف خصها تمشي مع هاد لا بارتي ديال لوتوكار. دونك هنايا هاد توريزم نخليوها بهاد لا كولور. بغيت نزيد ليها واحد الكونتور في لو نوار. ندير دوبل كليك وندخل الكونتور ونزيد ليها في لاطاي ديال الكونتور باغ اكزومبل بحال هكذا. اي كونترول تي نكبرها شويه. يجي فاليد. الوغ هنايا باش هنايا باش نخدمها خاصني نسيليكسيونيها باش نديها البوين دو فويت. الوغ ملي تندير ليها كونترول جو كليك في لا فينيت ديال لو تكست تيسيليكسيوني ليا غير لا بارتي روج لو كونتور ما تيسيليكسيونيش. اوكي دونك في هاد الحاله غادي نمشي نحول هاد لو كالك تكست اون فورما اوبجي ديناميك. غندير بوطون دروا وهنايا غنديرو convertir en objet dynamique. ما ديروش بيكسيليزي لو تكست. convertir en objet dynamique. d'accord. وغندير دابا كونترول et je clique في لا فينيت تي اكتيفي ليا لا سيليكسيون ديال لو تكست كامل بلو كونتور ديالو. غندير كونترول سي كوبيي et كونترول دي نحيد ليها جو ديزاكتيف لوي تنخليهاش افيشي وندير نوفو كالك. داكوغ وندخل لو بوين دو فويت كونترول الت في. بطبيعة الحال غنمشي ناخد لوتي بلون. فوالا
فوالا. دونك ها لاغري ديالي لي بيان. اوكي، نكبرها شويه وندير كونترول في. فوالا، كونترول تي ونصغرها هكذا، ومن بعد نجليسيها. عرفتو كيفاش مشات مع لوطوكار ديالنا. بيان سور شويه لو تكست تيتيطوندا شويه لداخل، خصني عاد ناجوستيه. فوالا بحال الشكل هكذا، اي جو فاليد. داكوغ. اوكي، دونك فوالا شفنا هاد لو موديل. غادي نعاود بلا ما نسجلو ونديرو فيشي اوفرير. هنا باغ اكزومبل عندنا واحد لا كويزين وبغينا نديرو فيها هاد لو طابلو هذا. داكوغ، هاد لو طابلو بغيت نديرو في هاد لوندغوا هذا، هاد لا بارتي هادي. دونك ديك لو طابلو باغ اكزومبل انا بغيت نديرلو ان كونتور، نديرلو ان كادر. غنمشي ناخد هنايا لوتي دو سيليكسيون باغ اكزومبل. لوتي دو سيليكسيون بحال هادشكل هكذا. جو في انترفيرتي لا سيليكسيون، كونترول شيفت اي، ونعمرها هنا بنابورت كيل كولور، الت سوبريمي. داكوغ، نشوف هنايا كونترول الت زد، نديرو ليها نوفو كالك، وعاد نديرو الت سوبريمي باش يتعطى بوحدو في ان كالك، ونمشي نابليكي عليه لي ستيل. وهنايا في لي ستيل غنشوفو ناخدو هاد لو كادر بحال هكذا. فوالا، ومن بعد نزيد عليه لو بيزوطاج استومباج. فوالا، ندير دوبل كليك ونزيدلو. فوالا، ونزيد نزيد في لاطاي. فوالا بحال هالشكل هكذا، يجيو فاليد. داكوغ، من بعد نفيزيونيهم، كونترول او ها هما، ونسيليكسيوني كلشي. كونترول ا ها هو، اي كونترول سي كوبيي، غنكوبيها، اي كونترول دي بور ديسيليكسيوني، ونمشي لهاد لا كوزين ديالي. اوكي، نمشي ندير نوفو كالك وندير كونترول الت في. فوالا، ونطراسي لو بلون ديالي بحال هالشكل هكذا. نحاول نتبع لا بوردور ديال لو مير ديالي. فوالا، ونقص من لاطاي ديال لاغري. فوالا بحال هالشكل هكذا. اوكي، وندير كونترول في. انا لو طابلو عطاه ليا تري غون طاي، ندير كونترول تي ونشوف نحاول نصغرو شويه. فوالا، حيت لا ريزوليسيون ديال لي دو زيماج تيختلفو، وهاد ليماج شويه عندها لا كاليتي ديالها كبيره بزاف. ماشي مشكل، مزيان تكون بون كاليتي. فوالا بحال هالشكل هكذا. داكوغ، ها هو لو طابلو ديالي، ونجي لهنايا ونجليسيها بحال هالشكل هكذا هنايا، ونحاول نجمعها نصغرها شويه في قلب هذاك لو كادر بلو. وانا تنكليك على شيفت باش ما ديفورماش ليا ليماج ديالي بحال هكا. فوالا، يمكن لي ناجوستيها شويه من هنايا. فوالا، اي جو فاليد افيك اوكي. داكوغ، يمكن لي نزيد ليها لومو بورتي الا بغيت نبينها على شكل 3 دي. هنايا لومو بورتي.
ونقص ليها شوية من لاطاي هنا وهنا وهنا كذلك et je valide avec OK d'accord وحنايا درناها avec la bonne perspective في le mur ديالنا alors باش يمكن لي نحطها facilement comme ça sans le filtre point de fuite غادي تجيني شوية صعيبة وما نجيبهاش ajuster à 100% d'accord donc voilà هذا le cas de la cuisine نشوفوا un autre cas نمشيو نديرو fichier ouvrir par exemple ندير هاد le bureau نفتح les deux images en même temps voilà نشوفوا هذه la résolution ديالها شحال taille de l'image هي 72 اوكي وهنايا image taille de l'image حتى هي 72 d'accord on va les laisser comme ça alors هنا لاحظتوا معايا l'image تتبان شويه sombre كاين هنايا واحد لو ريغلاج تنمشيو نديرو image réglage ton foncé ton clair فوالا لاحظتوا كيفاش ليماج تزاد ليها واحد l'éclaircissement كلها اون جينيرال غنديري كونترول زد فوالا كيفاش كانت كيفاش ولات دونك ضوات ليا ليماج بحال الشكل هكذا دونك كما العاده هاد ليماج يمكن لي نزيد ليها ان كادر بحال اللي درنا قبيله دونك لوتي دو سيليكسيون ديالي بحال هكذا donc je vais intervertir la sélection contrôle déverrouiller le calque ديالي donc contrôle shift i وندير nouveau calque باش لا سيليكسيون وهنايا نعمرها بنيمبورط كيل كولور الت سوبريمي ونمشي نزيد ليها لي ستيل دونك ننزلو شي ديزاين عاوتاني واحد اخر هنايا نشوف هادو فوالا ونزيد ليها شويه في لو بيزوطاج دوبل كليك لا طاي ديال لو بيزوطاج نزيد ليها دونك فيها ديجا ونزيدو شويه في لا طاي فوالا بحال هادشكل هكا et je valide avec OK on fusionne هاد les deux calques pour les copier CTRL E d'accord alors d'abord CTRL باش نسيليكسيونيها كلها ندير لها CTRL C copier et CTRL D pour désélectionner ونمشي ندخل لو موديل ديالي بحال هكذا بغيت نجيب لو طابلو ديالي هنايا ندير نوفو كالك et CTRL ALT V وهنايا توجور غنطراسي لا غري ديالي بحال هالشكل هكذا دونك هنايا نحاول نصغر ليماج ديالي باش نتبع لا بون بيرسبكتيف انا نشوفو فوالا داكوغ وندير كونترول في دونك لاحظتيو هنايا كونترول تي ونصغرها بشيفت و الت فوالا وهنايا لاحظوا معايا شوف لو طابلو كيفاش داير يعني اون فوا نجي مع هاد لا غري البلو لو طابلو غادي ياخد هذيك لو مور هذيك لا فاصاد avec la bonne perspective et je valide avec OK فوالا بحال هالشكل هكذا وها ليماج ديالي حطيناها جو بو ابيي لي دو مور بنفس الطريقه عاوتاني ندير لا غري ديالي هنايا ونحط لي زيماج ديالي ونحط لو تكست ولا نيمبورط كو اوكي دونك هنايا ديال هذا حتى هو دوزناه دونك سي با لابيل دونجستري غنديرو فيشي اوفرير نشوفو سكي مونك هنايا باغ اكزومبل نشوفو le modèle de sac par exemple عندي هاد لي sac
نشوفوا هذا ناخدو هادو بجوج غنديرو غير واحد دو ساك اوفرير. ها هو لو موديل ديالنا وها لو موديل كيفو طرافاي. الوغ هنايا نجي لهادي خصني نبريباري ليها واحد لو فون اون ديغادي. دونك برومييرمون غنمشي نديفيري لو كالك ديالي ونسيليكسيوني افيك لا باغيت ماجيك هاد لو نوار ها هو ونسوبريميه. كونترول دي وندير نوفو كالك نجلسي هنا تحت لو طرافاي ديالي وندير فيه ان ديغادي بحال هاد الشكل هذا باغ اكزومبل خديناه في الموف نديرها كليكي غليسي كوم سا. فوالا دابا بغينا نديرو لي زيماج ديالنا بحال هاد الشكل هذا بلوس لو لوغو. اون فا بريباري لو بروميير موديل. دونك هنايا غنمشي ندير نوفو كالك وندخل بوين دو فويت كونترول الت في وهنا تلاحظوا معايا بان جو في بريباري بور شاك ساك لو بلان دو طرافاي ديالو. وحديتو هنا نوتر بلان فوالا غناخد ان اوتر بلان فوالا اي جو فاليد. اوكي الوغ لي بلان راهما كاينين تما وهنايا بقى ليا خصني نجيب حتى اللوغو. الوغ اللوغو ديالنا ندير فيشي اوفرير ها هو اللوغو ديالنا نحطوه هو الاول. الوغ هاد اللوغو بغيت نحيد ليه هاد لو بلون ندير ديفري لو كالك وناخد باغيت ماجيك نسيليكسيوني هنايا لو بلون مي كاين لو بلون عندي كاشي في قلب هاد لو سيركل في قلب هاد لا فورم هنايا. دونك باش يسيليكسيوني لو بلون كله غنمشي لو موني سيليكسيون جينيراليزي لا سيليكسيون وعاد يمكن لي نسوبريمي لو بلون كله. داكوغ اي كونترول دي فوالا بور ديسيليكسيوني. دابا بغيت ندي هاد لو لوغو في قلب هادوك لي شيما هادوك لي ساك. الوغ كونترول ونكليكي في لا فينيت فوالا ونكوبيها كونترول سي اي كونترول دي نمشي لي ساك ديالي بحال هكذا وندير كونترول الت في فوالا اي كونترول في فوالا كونترول تي فوالا. لاحظوا معايا غنجيب هادي هنايا ندير الت ونعاود نجلسيها دو لوط كوتي كل وحده خصني نحطها بالشكل المناسب ديال الموديل ديالها. فوالا لاحظتي كل وحده تتمشي مع لومبلاسمون ديال لو ساك ديالها كيف ما كان. داكوغ اي جو فاليد افيك اوكي. لي زيماج ديالنا نديرو فيشي اوفرير غنمشيو نبريباريو غير وحده باش ما نطولوش. غندير اوفرير وناخدو باغ اكزومبل هاد ليماج وهاد ليماج نحاول نسيليكسيوني جوست هاد لي زيماج اللي عندي بهم الغرض. ناخد هنايا اوتي دو سيليكسيون رابيد فوالا. الوغ هنايا افيك لي دو بوين باش نصغر وندير الت بور سوستغير لا سيليكسيون اوكي. وهنا كذلك Alt pour soustraire de la partie. Ok donc voilà هنايا ثاني لا سيليكسيون ديالي هنايا ما خصهاش تكون هنا كذلك سي بون. بالنسبه لا سيليكسيون سي بون سي بون اوكي. نديرو كونترول سي كوبيي اي كونترول دي وندخلو لو موديل ديالنا اللي هو هذا كما صاك. غنديرو نوفو كالك اي كونترول الت في اي كونترول في
Voilà, CTRL T. On glisse هاد l'image ديالي هنايا. Et on va faire la même chose بالنسبة les autres. تا هما بحال الشكل هكذا. بطبيعة الحال بويسكو درتها بوحدها في كالك يمكن ليا نزيد ليها هنايا لونغ بوطي. فوالا بحال الشكل هكذا تجيني نبدل لونغل شوية. بغيت لونغ بوطي يجي من هاد الكوتي هذا اي جو فاليد. فوالا دونك هادي من جهة. كاين عندنا دونك ما غاديش نكمل ليكزومبل باش ما نطولش عليكم. دونك غنسد هادو sont enregistrés. Voilà, نديرو فيشي اوفرير. بقى لينا هاد لو ساك نشوفو. دونك هادو كلهم دوزناهم بقى لينا لو ساك هذا وهذا. باش نوريكم هنايا واحد لاسيس هو مهم. الوغ لو مو سبور ولا هاد لو لوغو ديالنا لو مو سبور اولا فيه دو كونتور. داكوغ نمشيو للموديل ديالنا ناخد لو مو تكست هنايا نكتب سبور. اوكي فوالا نديرو في لا كولور بلونش. جو فاليد. بغيت نزيد ليه لو كونتور في البلو. فوالا جو فاليد. وبغيت نزيد ليه ان دوزيام كونتور. باش يمكن لي نزيد ليه ان دوزيام كونتور تنمشي je dois convertir l'objet en objet dynamique. Le calque en objet dynamique, bouton عاوتاني هنايا double clic ونزيد له le deuxième contour. Le deuxième contour نديرو en rouge par exemple. فوالا بحال الشكل هكذا et je valide. alors باش يمكن لي نسيليكسيوني هذاك le deuxième contour هانتوما لاحظوا معايا كونترول ما تيسيليكسيونيش لينا هنايا لو روج. شنو غندير كونترول دي ونمشي convertir en objet dynamique. voilà alors contrôle je clique ها هو دابا غندير كونترول سي et كونترول دي ونحيد هاد لوي وندير نوفو كالك وندخل بوين دو فيت كونترول الت في. فوالا ونطراسي لا غري ديالي. voilà et CTRL ALT V non CTRL V coller. alors voilà CTRL T نكبرها شويه هنايا ونجلسي لو تكست ديالي. لاحظوا معايا فوالا ريغاردي ياخذ لا بيرسبكتيف ديال لو ساك ديالنا. الوغ ملي حطينا دابا لو تكست هنايا ما جاش نقاد مع لا تكستور اللي كاينه في لو ساك. الوغ في هاد الحاله تنمشي تنابليكي ليه لو مود انكروستاسيون. لاحظوا معايا شوفوا هنايا انكروستاسيون دونك تتولي دابا لا تكستور ديال هاد لو ساك ديالي تتبان في لو تكست ديالنا. وكيف درنا قبيله خدينا واحد لو لوغو باغ اكزومبل هذا نمشيو ناخدو باغ اكزومبل هذا وندير نوفو كالك ونطراسي شيفت كونترول اونتري اي نديرها بلا كولور بلون الت سوبريمي ونكوبيها كونترول سي. دونك كونترول الت alors CTRL D ولا CTRL ALT Z انيولي كلشي. فوالا داكوغ وندخلو بوين دو فويت CTRL ALT V وهنايا ندير CTRL V et CTRL T نصغرها شويه
ونجليسي ليماج ديالي فوالا نحاول اجوستيها بحال شكون هكا اي جو فاليد افيك اوكي. دونك باش يمكن ليا ليماج ديالي تاخد لا بون بيرسبكتيف هي ديجا كاينه، مي باش تجيني سور تاخد لا تيكستور ديال لو ساك ديالنا تنديرو ليها لو مود انكروستاسيون فوالا بحال شكل هكا يمكن لي نديبلاسيها بحال شكل هكا اوكي. دونك تنتمنى بالنسبه للدرس ديال لو فيلتر بوين دو فويت يكون فاتكم، وراه مهم بزاف تيساعدنا في لا كرياسيون ou l'habillage ديال لي فيكول ou bien les immeubles ou bien des sacs pour la préparation ديال لي باكاجين داكوغ. دونك تنشكركم على حسن التتبع ديالكم، وتنتمنى انكم تكونوا باغمي لي زابوني ديالي وديروا لايك، ولي كومونتير ديالكم مرحبا بهم، واي تساؤل صيفطوا لي في صندوق الوصف وانا مستعد نجاوب جميع الاسئله ديالكم في دروس قادمه ان شاء الله. وما بقى لي الا نودعكم وشكرا وتبارك الله لكم الى الدرس القادم ان شاء الله.